رايس خويا العزيز، باش الشعب تاعو كاع يعيد وكاع يفرح وكاع يكون له فرحه كبيره. بسم الله ما شاء الله، الخروف يروح تاعو كاين حتى 60 كيلو، ما يقول لك يا في 10 كيلو يا والو. خويا صح، بالك شوية قصير، ما يوليش كيما سلعه تاع البلاد تاعنا. سلعه تاع البلاد تاعنا ما كاش كيما هي. انا نكلاسيها le premier ولا ال deuxième في العالم. سلعتنا راهي سلعتنا باهيه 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 باهيه. التربية تاعنا ثاني باهيه، خروف تاعها. mais هذه علاش تخرج هكذا؟ ما مشاتش، تخرج taille basse، تخرج شغل هابطة شوية في الطول وفي العلو تاعها. mais الخروف تاعنا يسرح، يمشي، يتكسل. هذه تتربى في الكواره، تاكل وتشرب وترقد. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. بصح ال live ما كنتش مطلعيه لي خاوتي. normalement خروف يطلع ال live و les j'aime. خاوتنا عندنا شوف، نوريكم الخروف على المباشر. بسم الله ما شاء الله، خروف شوفوا خاوتي، مش راني نشكركم فيها. خروف والله غير الله يبارك، وكل واحد وش يعجبه، كل واحد وش يعجبه. خروف ربي يبارك، بسم الله ما شاء الله. شو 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 كيما هذا، شو شو، ربي يبارك، ربي يبارك، ما عندك ما تزيد. كاين بزاف ما شافوا السلعة ولا اخرهم منهم. شو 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 شو، خروف ربي يبارك خويا، سلعه، لحم، زين، كلش في الصفات كاع. خاوتنا حبوا ال live هذا يطلع باش يشوف خاوتنا المواطنين كاع، باش يعرفوا ان السلعة راهي في البلاد وراهي في الحجر الصحي وراهي كما يقولوا. وتحياتي تحياتي للناس اللي راهي تتعب وراهي تسهر وتوكل وتشرب وتوجد للشعب هذا. ب4 ملايين normalement راح تكون من 38، ما على بالناش الاسعار تاعها، راح تكون من 38 حتى بالك 5 ملايين ولا 5 ملايين و500 ولا 6 ملايين. المهم كيما كان سومتو راح يكون باطل. حنا الخروف تاع التربية غير ما زاد راهو يدير 5 ملايين و6 ملايين. اللي زاد اليوم خروفنا راهو يدير 6 ملايين. تاع خروف فيه 50 كيلو، 35 كيلو، 35 كيلو راهو يدير بالسعر هذا، راح يكون السعر تاعو متوافق. تحياتي للرايس، تحياتي، ان شاء الله يوصل هذا ال message للتراب الوطني complet والناس قاعد تشوف على المباشر. وهذه حقيقه، كانوا بزاف يحقروا ويقولوا ما كاش منها ومش راح يجيبوا وراهو يتمسخر. خاطش انا درت live ولا درت صويره، درت روبورتاج صغير هكذا، راهو داخل قالوا كيما العام اللي فات. العام اللي فات جبنا اللحم، جبنا سلعه باش نبيعوها اللحم. السنة جبناها تديها حيه، تديها حيه، تديها حيه وتذبحها في دارك. خاوتنا تحياتي تحياتي خالصه، تحياتي خالصه، تحياتي خالصة للرئيس، تحياتي خالصة للرئيس. وانتم ادعوا للرئيس تاعنا ربي يستروا ان شاء الله، كما يقولوا، و l'équipe اللي راهي تتعب وراهي توجد وراهي تجهز.